Bon, السلام عليكم. Bon, الحاجة الاولى، راكم عارفين على حساب تريكو، راكم عارفين شنو باغي نهضر وش ماشي باغي نهضر. انا جيت غير واحد الحاجة نضريت فيها بزاف بزاف بزاف، وقلبي حط، كيما يقول لك قلبي انحرق من شت المناصر تاع مولودية وهران، وكما يقول لك ولد بلادنا، والشيء اللي درتوه فيه وقلعتوا له قشه وكاع، عيب وحرام. شو عيب وحرام؟ يعني دروك على بالك اليهود راهم يديروا فيه، ما تجينا normal، parce que اليهود شراهم يديروا؟ وش درتو نتوما الناس بجاية ولا هادو الناس، كيما يقول لك اللي يجعل ربي يحرقكم ان شاء الله، تقلعوا له في قشه. واحد دار لي thème ودار فيديو وحنايا وانايا والسيد قريسه ونجو للوهران ونجو بعد، قلع غير وجهك، بين غير وجهك وقول نجي لوهران. عيب وحرام شدرتو، عيب. جيت trois fois لوهران بلا les parties اللي لعبتوهم مع l'ASM وربحتو مولدي هنا، ما ضربوكم، ما صوتوكم، ما درتو منا يا سيدي كاع. السيد قريسه ولا كاع نقولوا احنا على ما مشيتو، حنا عايرونا هنا، راهم يجوا في زبانه. بصح حنا الحمد لله، كيما يقول لك الدوله تاعنا قايمة بالواجب تاعها، والعمال اللي يخدموا في زبانه وال stade تاعنا رجال يخافوا ربي. حنا عندنا الامن تاعنا يخاف ربي. من تجي من داركم تدخل للزبانه تحسب راك في مكه، تسيبورتي وتعايرنا وتخرجوا تروحوا حتى لدياركم. عيب عيب. شفت بالعمي وال CRB واحد مضروب، هاري اتلتيكو مع مدريد، دورتموند مع الباير، les matchs الرب العزيز، les matchs derby، فرجة pointe اللقطات. حنا المطرق شكيل. الله يهديكم، هذا ما غادي نقول لكم. لكن هذه البوله على الراس تاع ودي، هذه البوله اللي راهي موصلت لكم هذا الشيء. الناس تموت، واحد مقلوعه عين على جال بوله، signal خدامه وراكم رايحين. حنا في زابون هنا كاع ما يدخلوش هاد الصوالح، ما يدخل ال signal، ما يدخل خدامه، ما يدخل والو، خاطر حنا الشعب مربي، حنا الشعب مربي تاعنا. وحنا اللي راكم تهضر على اليهودي، حنا عندنا تاريخ تاع بولا، ما عندناش 6 سنين في nationale une. حنا عندنا تاريخ، وموديا فريق الشهداء لعبوا فيه les joueurs اللي عمرك تتخيلهم باش يلعبوا عندكم. عيب والله لا عيب. اروح مرحبا بك، اروح خويا في زبانه، ستاد كبير بالقدر. جاو الناس جاو، روح سقسو مدية، سقسو السياسي سطيف، الماكلة والقاطويات وكاع. سيدي كاع سيدي الاخوان بالك طاحت به مسكين، نقولوا كاع سيدي ما عندهاش، تقولوا لا قشه. عيب عيب عيب. اليهود ما يديروش هاد الصوالح. تالي نقول لكم حسبي الله ونعم الوكيل. كاين آية نقولها لك يا خويا، يقول لك ربي أتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت ولي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما والحقني بالصالحين. هذه اللي غادي نقولها لك. نهار ربي يقول لك طير وتنزل، يقول لك أين المفر؟ يجي النهار اللي غادي تندم شهادت، لاخاطش هذا عربي كيفك. الا انت عندك ماشي عربي ديك حاجة واحدة اخرى. بصح انا مازال قلبي راه يتحرق على الشي صرا فيهم. هذا مكان، وحسبي الله ونعم الوكيل، وحسبي الله ونعم الوكيل. السلام عليكم.